جيت عندي مقدمات وعندي كلام بقوله، بس اللي انا شفت منظر شفته يعلم الله اني ما اقدر اعبر عنه لا بلساني ولا بشعري ولا بميت. دخلت دواوين امراء، دواوين امراء مناطق، والله ما شفت المنظر الحين، لا اشوف المنظر هذا الحين ما اشوفه. لا هذا ولكن هذا عندنا بالكويت، اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك. ولكن اللي انا اقول الله يطول عمرك ويجعلك ذخر، اللي من عندك ذخر، والقصيده من حقك على ايات شاعر. انا اكلمك عن نفسي، اذا سمعت طريق في المجالس وردوا الناس تناك، يعلم الله انه يرتفع صدري ويرتفع سجاجي وشوش من طيب، ولا عندي شيء انا اقدمه لك، انا انسان من عرض الناس وش بقدم لمحمد الناصر، ولكن وهبنا الله الشعر شفتها فرصة اني اقدم هديه قصيدة لمحمد الناصر. الله يجزاك خير. ان جازت لك فهو من طيبي ومن حظي، كل شيء ان ما يجي من جازت طيب. لك طيب. فاعرف انها من نية مخلص لك. اللي هذا منطوقه كل شيء طيب. بيض الله بيض الله وجهك. وجهك ابيض. قصيدتك مقبولة وكلك مقبول. الله يجعله. يا مقدر الاقدار علام الاسرار، يا مغيبا عن جملة الخلق غيبه، ابدا بذكرك قبل نبدا بالاشعار، وارجيك وانت ما راجيك خيبه، نادى هجوس الشعر عذبات الافكار، مثل الحبيب اللي ينادي حبيبه، افكار شعري لحن والشعر مزمار، وبالعقل عرف المخطئه والمصيبة، وشعر ما يطعم لذته كل بيطار، على ما قالوا بالمثل وش نبيبه، وقسمي خذيته مع طويلين الاشبار، وصنت عن علوم الردى لا تجيبه، في شعر يمدح راعي الطيب والكار، وانصح وتستنصح عقول اللبيبه، واشرح عن احوالي اذا صار ما صار شرها، او معاتب صحيبه صحيبه، وبعد عزمنا وانت وين للاسفار، من القصيم الى الكويت الحبيبة، من ديرة ال سعود حماية الدار اللي حموها فوق ظهر النجيبه لديار ابو مريم. بعد عزمنا وانت وين للاسفار، من القصيم الى الكويت الحبيبة، من ديرة ال سعود حماية الدار اللي حموها فوق ظهر النجيبه، لديار اخو مريم ذر الضيف والجار اللي له الطورات ما هي غريبة، لديار اخو مريم ذر الضيف والجار اللي له الطورات ما هي غريبة، ذكرت في بالي عزيزين الاذكار للبخوته للمجان العريبة، عيال عبس متعبت قحص الامهار، درع الخوي عن نايب يستنيبه، انصاب سيف للمعادين بتار ندعي به بيوم اللقا ونعديه. ذكرت في بالي عزيزين الاذكار اهل البخوت اهل المجان العريبة، عيال عبس متعبت قحص الامهار، ودرع الخوي عن نايب يستنيبه، انصاب سيف للمعادين بتار ندعي به بيوم اللقا ونعديبه، ومن بينهم ليث على الطيب جسار له سمعتن مثل الجبال المهيبة، مثل الجبال اللي على رؤوسها نار بين، وعراف العرب تقتدي به، جاني صدى السمعة من الاف الامتار تشيلها صدور الرجال الرحيبة، سمعه عزيزه جاني صدى السمعة من آلاف الأمتار تشيلها صدور الرجال الرحيبة، سمعة عزيز ما على طيبة غبار يزهى ثياب العز والله يثيبه، محمد ولد ناصر سند كل محتار، محمد ولد ناصر حسين الطليبة، محمد ولد ناصر سند كل محتار، محمد ولد ناصر حصان الطليبة، نوماس ربع تفتخر في ابنها البار، وحزام للي لا اعتزى يعتزي به، اسمه نفاخر به وفعله باخبار، عن طيبة وعن طيب من ورث طيبة، مدت جوده مثل هتان الامطار، دي من غزير ولا يوقف صبيبه، وباللازمه يرسي كما ضلع سنجار، يذري ويامن من بغى يلتجيبه، زين الجناب الربع كبار وصغار وشين الجناب اللي يتبين حريبه، مزبان من يشكي ظروفه ولا قدار، ولا نصايته لا تصاعب صعيبة، ويشيل قلبا ما حمل حقد واشرار، حنا كذا نحسب والله حسيبه، لا وشيل قلبا ما حمل حقد واشرار، حنا كذا نحسبه والله حسيبه، ومقام اكبر من حكي كل هالدار، ولا ذم هلا من ترد نصيبه، هذا ولد من لا تهيبه الاخطار، مطلق سراح اللي قيوده رهيبة، من جي سجين بات، هذا ولد من لا تهيبها الاخطار، مطلق سراح اللي قيوده رهيبة، من جي سجين بات في سجن جبار، ويحفل سجله بالفعول العجيبة، شيخ يحوز الفوز في كل مضمار، ويقدم على الكايد ولا يستهيبه، يقدم على الكايد ولا يستهيبه، من يجهله ينشد ويلقى له اخبار، ويلقى دلايل كل ما ندعيبه، حر على ما قيل من ماكر احرار، من روس قوم يعطبون الضريبة، ربعه بني براك ردات الثار اللي لم. ربعه بني براك ردات تثار، اللي لهم كسب الجمايل كسيبه، اللي يتناخودون حسكات الاوبار يشيبون اللي بعيد مشيبه. امدح رجال المرجله سر وجهار، ولا صابني باهل المروات ريبه، مانيكم اللي يمتدح لجل دينار، وعينه من الممدوح بيده وجيبه، مغريني اللي يرزق الطير لا طار، ومحاشة يدينا كرمنا غديبه. وختامها صلوا على سيد الابرار الهادي اللي كلنا نهتدي. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. انت كفو محمد يستاهل. من وفاك، من وفاك، طول الله عمرك. الله وجهك.